الارهاب يتم في الفترة الأخيرة يعني، بس الحمد لله كان بقالنا فترة الأمور مستقرة وما كانش فيه مشاكل يعني. طب حضرتك هيتم تصليحهم امتى ان شاء الله وعودتهم للعمل؟ الإصلاح نفسه مش أقل من 10 أيام عشان نعمل برج جديد لخط 66، لكن احنا هنعمل طريقة غير نمطية، الطريقة غير نمطية هي إن أنا بتعامل مع الخط بطريقة غير نمطية وغير معتادة. طب يا فندم، المنطقة اللي اتقطع عنها فين وفين المدينة وايه؟ مفيش غير مدينة الإنتاج الإعلامي ودي أحمالها بتوصل ل 6 ميجا بس، يعني الخط ده كله بيشيل 6 ميجا، يعني المفروض يشيل 100 ميجا مثلا، لكن هو شايل 6 ميجا اللي هو حمل مدينة الإنتاج الإعلامي. وللحظ إن المحطة دي خاصة تابعة للمدينة وتغذيتها عن طريق الخط ده بس، ملهاش تغذية بديلة يعني غير الديازل بس. وشركة توزيع جنوب القاهرة بعد الديازل توصل ل 3.5 ميجا يعني. هل تم تأمين المنطقة المحيطة تأمين شايف الشرطة مأمنة ومنع حد يدخل، واحنا يمكن دخلنا بتصريح عشان نوصل للمكان ده، عملنا مسح للتوابع اللي حصلت والأعطال اللي حصلت، وتوصلنا إن هو في برج بالكامل واقع بالدايرتين اللي عليه وفي برج مايل بالدايرتين اللي عليه. البرج الواحد بيكلفنا في ال 66 من 600 ل 800 ألف. من 600 ل 800 ألف. في ال 220 مليون وشوية.